أزول فلاون، السلام عليكم. juste vidéo خفيف ظريف. عندي live اليوم spécial على هذا الخائن، على هذا الخائن. كان يخدم الشرطي هو من قصر ولاية بويرة depuis 2019. هو عقبنا، كان partager امل ديزاد، كان ي partager زيطوط، كان كذا كان كذا، كان في الحراك وكان، لا علينا. المهم ومن بعد في 2021، 2022 ولا يتجسس على عميروش. كي دخل عميروش للبلاد يتجسس عليه، يمد كاع les renseignements تاعو les makistes باش يضربوا عميروش. مع من يقعد، مع من ياكل، مع من يشرب، كان يتجسس على عميروش. ما علينا، هذاك l'affaire بينو وبين عميروش، ما ندخلش روحي. دوك الدار ولا لعندي كان les renseignements تاع كاع كلش. كان ي partager الماك، كان ي partager تيتوت، كان ي partager امير ديزاد، كان ي partager كاع الخونه، كان ي partager هم. زعما هذا الشرطي. يا طحان، منين كنت تخلص؟ منين كنت تخلص؟ شكون كان يخلص فيك؟ لو كان شافوك راجل في الشرطة كان يخليوك. مش شافوكش، مش شافوك ماشي راجل، شافوك ماشي راجل، طحان. هذوك الشلاغم تاع الرخاص، الرخص اللي درتهم. انا ندخل لك لدارك دوك اليوم، نجبد لك مرتك، نجبد لك بناتك، نجبد لك كلش. جابك ربي لعندي، جابك ربي لعندي. t'attaquer فيا معليش، parce que ن attaquer في خوتك معليش. كون نقلع لك السروال ما جابتش راجل. قلت لكم مستعد نموت في اي لحظه، مستعد نموت في اي لحظه. كون ما نقلع لك السروال وما ندخلش لك الكوزينه، انا ماشي راجل. انا ندخل الكوزينة تاع الخونه. انايا انا نضرب، نضرب. اللي باغي يصير لي يصير لي. تهديدات يوميا يوميا راني نتحملهم، بصح راجل فيكم ما يقدرش يدنا ليا. تهديدات على بالي بلي يوميا، ماشي اللي فيدكم ديروه. OK، حميشي، هذا هو حميشي، حميشي الطحان رخيص، moustache تاع الرخص. تاكل في الملة وتسب في الغ... تاكل في الغلة وتسب في المله. يا طحان يا رخيص، منين كنت تاكل؟ شكون كان يخلص فيك؟ منين راك عايش دوك؟ عايش كي ما نقولش كيف راك عايش، راك عايش كي الطحان بلا retraite. شكون كان يعطيك la retraite تاعك يا خائن يا رخيص يا طحان؟ كون ماشي انت خائن الوطن، normalement تعقب tribunal militaire يا الخاين، normalement خيانة العظمى. على بالنا خرج كل الاسرار، ما عندك حتى اسرار. عطاولك غير moto، دير procès ات ودي تشي بار رشوه، وندير لك ونجعل لك العشيه، جيب لي كذا، جيب لي. mais انا هاو دوك شي تشيبا واللي ديتو كاع رشاوي اللي ديتهم. لا، دوك انا نخرج فيك يا طحان، دوك انا نخرج فيك يا طحان. هكذا دوك moustache تاع الرخص، تاع الطحين. دوك نقلع لك حوايجك يا طحان. live على 7 ان شاء الله. اليوم، اليوم ان شاء الله live على 7، نقلع لك حوايجك يا طحان. OK.